ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غادي نكملو على الدروس ديالنا. لو كور d'aujourd'hui c'est la résistance électrique اللي هي المقاومة الكهربائية. غادي نشوفو المقاومة الكهربائية شنو كنعنيو منها. أي جهاز كهربائي وإذا فتحتوه كتجبرو فيه بعض الأجهزة اللي كتكون فيه الداخل اللي هما هادو كيكون فيهم هاد لي كولور. غادي نشوفوا شنو هما هادو. اذا هادو اللي كتشوفوهم هنايا اللي في الصور هما كيتسمى لي كوندكتور اوميك، كيتسمى لي كوندكتور اوميك اولا هادو هما سي لا ريزيستانس. غادي نشوفوا شنو هما الادوار ديالهم. إذا هاد سي كوا ان كوندكتور اوميك، شنو هو هاد لو كوندكتور اوميك؟ كيل اي لو رول دون ان سيركوي الكتريك، شنو هو الدور ديالو في واحد الدارة كهربائية. كيل اي لو رول دي زانو كولوري كي سو تروف دوسو، هاد لي كولور اللي كاينين فيه ولا شفتو هنايا يعني كاملين فيهم هاد لي كولور. شنو هو الدور ديال هاد لي كولور؟ اذا هادو غادي نشوفو في هاد الدرس ديالنا ان شاء الله. description et représentation بالنسبة هادو سي لي كوندكتور اوميك. باش كنرمزولو بهذا الرمز كنديرو هنا واحد المستطيل كنديرو فيه ار جاية من الاسم ديال لا ريزيستانس. Alors quel est le rôle du conducteur ohmique dans un circuit électrique؟ اذا باش غادي نعرف الدور ديال هاد لي كوندكتور اوميك في واحد لا سيركوي الكتريك خصني ندير تجربه. اذا غادي ناخدو واحد ليكسبيريونس، ناخدو ان جينيراتور، لانتريبتور، لا لامب اي امبيرمتر. هذه في التجربه الاولى. التجربه الثانيه غادي ناخدو نفس التجربه الاولى، غادي نضيفو لها هنايا واحد لا كوندكتور اوميك. اذا غادي نديرو نفس الشيء، جينيراتور، لانتريبتور ولا لامب و امبيرمتر. إضافة إلى ذلك غادي نزيدو ان كوندكتور اوميك وغادي نغلقو الدارة الكهربائية. إذا شنو كتلاحظوا ما بين لا مونتاج نيميرو 1 و لا مونتاج نيميرو 2؟ شنو هو الفرق اللي كاين؟ الفرق الأول سي ليكليراج دو لا لامب. هنايا ليكليراج كتكون قوية، هنا ليكليراج ضعيفة. لانتونسيتي هنا عندي 2 أمبير وهنا لانتونسيتي عندي 1 أمبير. إذا بالنسبة من كندير هاد لا كوندكتور نقصات لي الإضاءة ونقصات لي لانتونسيتي. غادي ناخدو ملخص ديال هادشي اللي درنا دابا. قلنا لا كوندكتور اوميك. شنو هو لا كوندكتور اوميك؟ اذا كوندكتور اوميك داير على هاد الشكل، على واحد الشكل ديال السيلندر، يعني على شكل واحد الاسطوانه وعنده قطبين. إذن la conducteur ohmique est un dipôle de forme cylindrique dont les deux bornes sont identiques. Alors le symbole normalisé de conducteur ohmique، إذا بالنسبة للرمز ديالو قلنا كنرمزولو بهذا الرمز، كنديرو مستطيل عنده دو بورن كنديرو فيه ار لداخل. إذا لو رول دو كوندكتور اوميك خدينا في التجربة، خدينا هاد التجربة أن قلنا هنا بالنسبة للإضاءة نقصات لي من زدت لا كوندكتور اوميك وكذلك لانتونسيتي. Alors dans le montage 1, la lampe brille normale. En ajoutant un conducteur ohmique en série, la lampe brille moins. Alors في le montage numéro 2 الإضاءة نقصات لي. كما قلنا هنا كتكون الإضاءة عادية وهنا الإضاءة نقصات لأن زدت هاد لا كوندكتور اوميك. L'ajout du conducteur ohmique en série dans le circuit électrique diminue l'intensité du courant électrique. إذا بالنسبة هاد لا كوندكتور اوميك
من زدناها هنا وزدناها اون باراليل لا اون سيري. لو زدناها اون سيري مع هاد في لا مونتاج. اذا من زدناها اون سيري شنو وقع؟ لانتونسيتي نقصات، كانت عندي 2 امبير ولات لي 1 امبير. انا ناخدو en conclusion. Un conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur électrique appelée la résistance. إذا هاد لا كوندكتور أوميك هي كتقاوم، عطيت لها واحد الشدة، عطيت لها واحد لانتونسيتي كتقاوم لي ديك لانتونسيتي، كتخلي دوز غير شوية ديال لانتونسيتي مكتخليهاش دوز كاملة. Cette grandeur se note R. إذا كنرمزو لها بهذا الرمز R. Et son l'unité est ohm. بالنسبة l'unité ديال la résistance R c'est ohm. De symbole بالنسبة للأوم كنرمزو له بهذا الرمز. هذا كتسمى كتقرا اوميغا، ولكن حنا من غادي نبقاو نقراوه في لا ريزيستونس نبقاو نقراوه اوم. مثلا من يقول كالكولي لا ريزيستونس، مثلا تكون عندي ار إيتيغال مثلا كانت 10 اوم، 10 اوم، دونك غادي نكتب 10 اوم، ندير هذا الرمز ديالها هنا بحال هكا كما كنا نديرو في لانتونسيتي الاي كنا نديروها بالامبير، ولا طونسيون كنا نديرو او بالفولت. دابا عندنا لا ريزيستانس ار غادي تكون بالاوم، وكذلك عنده حتى هو عنده il existe des multiples et sont multiples. اذا عندي هذه كتقرا ميجا اوم، اذا كاين نقطتين كاين كيلو اوم، نقطتين الاوم، نقطتين ميلي اوم. ناخدو باغ اكزومبل 1 كيلو اوم كومبيان دو اوم. الوغ عندي 1 كيلو اوم ها هو هنا 1 كيلو اوم شحال فيه من اوم. اذا اوم ها هو غادي ندير هنا 0 0 0. اذا بشحال فيه 1000. 1 0 0 0. إذا نمشيو عند لا دوزيام اللي عندي تما 1 ميجا اوم. إذا هاد الميجا داير بحال مثلا في الهاتف كيكون فيه ميجا اوكتي، هنايا هاديك جاية من الميجا، يعني عندها ميجا اوم، وكاين وحدات أخرى كنستعملو فيهم الميجا. الوغ ميجا اوم غادي نحولها للأوم. إذا غادي ندير 1 ميجا أوم غادي خصني نحولها للأوم. الأوم ها هو هنا. إذا غادي نعمر ما بيناتهم أصفار 0 0 0 0 0. إذا كتساوي كتعطي لي مليون. إذا 1 0 6 ديال الأصفار 0 0 0. غادي نمشيو دابا عند التالية كاع. عندي 1 ميلي اوم كومبيان إيكالا دو اوم. إذا 1 ميلي اوم هي 1 ميلي اوم خصني نحولها للأوم. إذا غادي نحولها للأوم غادي تكون 0,001. يعني تيكالا 0,001 اوم. اوكي. Alors, quelle est l'influence de la valeur d'une résistance sur l'intensité du courant؟ إذا كيفاش كتغير بالنسبة ملي كنغيرو لا ريزيستونس، واش غادي تغير لانتونسيتي ولا لا؟ إذا غادي ناخدو التجربة باردون. إذا هنا غادي تكون عندي هنا لا مونتاج نيميرو 1 و لا مونتاج نيميرو 2. خديت هنا نفس الأدوات. إذا هنايا عندي جينيراتور، لا ريزيستونس، لا لامب، وهنا امبيرمتر. الجينيراتور، لا ريزيستونس، لا لامب اي امبيرمتر. إذا كاملين أدوات بحال. الفرق اللي كاين هاد لا ريزيستونس سي 47 اوم، اما هاد لا ريزيستونس ار ايتيغال 100 اوم. اذا بالنسبه لا ريزيستونس متغيرين مختلفين.
كاملين كاينين في لا ريزيستانس. هادي لا ريزيستانس ديالها صغيرة وهادي لا ريزيستانس ديالها كبيرة. إذا شنو عطى لي الأمبيرمتر؟ إذا الأمبيرمتر شنو كيحسب لي؟ كيحسب لي لانتونسيتي. اي ان عطى لينا 1 أمبير. ومين مشيت عند الثانية اللي فيها لا ريزيستانس ديالها فيها 100 أوم، عطى لي لانتونسيتي ديالها 0.5 أمبير. إذا بالنسبة لانتونسيتي من كبرت لا ريزيستانس بالنسبة لانتونسيتي إلي فابل، يعني كتبقى تنقص، كتبقى تصغار، diminue. Alors quand la résistance augmente, l'intensité diminue. وبالنسبة للإكليراج بما أن la résistance quand augmente alors l'éclairage diminue. الإضاءة كتبقى تنقص من كنكبر la résistance. Alors, plus la valeur de résistance présente dans un circuit est élevée, يعني كل ما كنطلع la résistance, plus l'intensité du courant électrique dans ces circuits est faible. Alors l'intensité غادي تبقى تصغر. Le son est la place de branchement d'une résistance dans un circuit n'influe pas sur la valeur de l'intensité du courant électrique. يعني من غادي نركب انا مثلا لا ريزيستانس، ركبها هنا ولا ركبها هنا ولا ركبها هنا ماشي مشكل، المهم تكون اون سيري. mesurer de la résistance électrique. كيفاش غادي ندير نحسب انا هاد لا ريزيستانس؟ شنو هي الطريقه اللي غادي نستعملها باش نبقى نحسب؟ اذا باش غادي نبقى نحسب لا ريزيستانس كنستعمل جهاز كيتسمى اوم متر. اذا هاد الاوم جايه من الوحده ديالو اوم كنزيدو متر. اذا قلنا مثلا كاين امبير متر، فولت متر جايه من فولت متر، هادي اوم متر. اذا بالنسبه كاين هاد الاوم متر دي ليغوي اولا كاين هاد ملتي متر اللي حتى هو فيه واحد الجزء اللي كيكون فيه الاوم اللي هو هذا. اذا كاين هاد ملتي متر اون فونكسيون اوم متر حتى هو ممكن نستعمل فيه الاوم متر. اذا هاد الاوم ملتي متر ممكن نستعمل به مجموعه ديال الاشياء. نحسب منه الفولت، نرجعو فولت متر ولا نرجعو امبير متر ولا نرجعو الاوم متر. اذا كيفاش غادي ندير باش نحسبها؟ غادي ناخد بعدا الجهاز نرجعو الجهه ديال الاوم، يعني فين بلاصه اللي غادي تكون فيها هذا الرمز ديال الاوم، وغادي ناخد هاد بطبيعه الحال هنايا غادي فيها الكاليبر، غادي ناخدو على اكبر كاليبر اللي كيكون عندي. وهنا غادي ناخد دو برونش، واحد غادي يكون في كوم وواحد غادي يكون في الجهه اللي غادي تكون فيه الاوم، اللي غادي تكون فيه هذا الرمز ديال اوميغا اللي كيكون ديال الاوم. وغادي ناخد دو برونش ديال لا ريزيستانس لا كوندكتور اوميك، وغادي ندير ما بيناتهم هاد لي في دو كونيكسيون، لي في دي الكتريك. هنا ما كاينش واش لا بورن بوزيتيف ولا نيجاتيف، واخا قلبتهم كيعطيك لا ميم ريزولتا. Alors mesurer de la résistance électrique, mesurer la résistance avec un ohm mètre. Pour mesurer la résistance électrique ou utiliser un multimètre en fonction en mètre dans le symbole normalisé. Et donc هنا كتكون فيه بالنسبة للجهاز هذا سي لو اوم متر، كنرمزو له بهذا الرمز. هذا هو الجهاز القياس كنرمزو له هنا كنديرو فيه هاد الاوم، كيكون فيه كوم وهنا كيكون اوم. هادي ما عندوش البلوس ولا الموان، عنده هنايا كوم وعنده هنا هذا الرمز ديال اوميغا اللي هو اوم. On choisit la borne comme et la borne pourtant le symbole اللي في هذا le symbole ديال اوم
on branche directement le multimètre aux deux bornes du conducteur ohmique. إذا غادي ناخد مباشرة نمشي نركب ما بين الطرفي ديال هذاك اومتر ديال لي كوندكتور اوميك. ما عندوش واش البلوس لا الموان، غادي نركب مباشرة. إذا كيكون على هذا الشكل. عندي هنايا مثلا هاد لا ريزيستانس، غادي هذا جهاز قياس عنده كوم وعنده هاد الاوم، غادي نمشي نركب ما بيناتهم هنايا. كان بغا يكون هنايا كوم وهنا اوم صحيحة، او لا هنا كوم هنا اوم، واخا قلبتهم ماشي مشكل بصحيحة. On choisit le calibre le plus élevé, puis on diminue celui-ci jusqu'à trouver le plus petit des calibres supérieur à la valeur de la résistance. إذا بالنسبة من غادي نجي نستعمل، ما غادي نجي نستعمل أنا هنا هاد الجهاز هذا ولا هذا، هذا راه فيه هنا لي كاليبر هما هادو. إذا غادي نستعمل أكبر كاليبر، أكبر كاليبر اللي غادي يكون هنا غادي نستعمله، سواء كان في هذا أو لا في هذا. أكبر كاليبر مثلا هنا عندي 200، هنا 2000، هنا 20 كيلو أوم، إذا هادو كاملين بالأوم. هنا 200 كيلو أوم، هنايا كاين 2000 كيلو أوم. إذا أنا من غادي نجي نستعمل أكبر كاليبر هنا، وغادي نشوف لا ريزولتا اللي تعطيلي. وإلا عطات لي ما عطاليش هنا ريزولتا، كان لا ريزولتا صغيرة بزاف، غادي نبقى نزيد نهبط حتى تعطي لي لا ريزولتا مزيانة. إذا قلنا غادي ناخدو على أكبر كاليبر وعاد نبقاو نزيدو نصغروه. Quel est le rôle des anneaux colorés qui se trouvent dessus؟ إذا شنو هما الأدوار ديال هاد لي كولور اللي كيكونوا عندي هنايا؟ إذا هاد لي كولور اللي كيكونوا عندي هنا ممكن نحسب منهم لا ريزيستانس ديالها. من هاد لي كولور نحسب شحال المقاومه اللي كتكون، يعني الصانع ملي كيدير هاد لي كولور كيكون عارف شحال لا ريزولتا ديال هاد لا ريزيستانس وكيدير هاد لي كولور. اذا غادي نشوفوا الطريقه ديال الحساب ديالها. كود كولور دي ريزيستانس. اذا كاين هاد لي كود هادو خصهم يتحفظوا. اللون الاسود سي نوار يكون 0، البني مارون 1، لو روج اللي هو احمر يكون عنده 2، اورانج اللي هو برتقالي يكون عنده 3، جون 4 يعني صفر، فيغ اللي هو اخضر 5، بلو اللي هو ازرق 6، البنفسجي فيولي 7، غري اللي هو رمادي 8، بلان اللي هو الابيض عنده 9. اذا هاد الارقام غادي نشوفوا كيفاش غادي نديرو نستعملوهم. كل لون عنده رقم، وهنا غادي نشوفوا الطريقه ديال الاستعمال ديالو. utilisation du code coloré دي ريزيستانس. اذا عندي هاد لي كولور اللي كيكونوا عندي هنا، هادو كاينين على هاد الشكل. واحد الكولور كيكون بعيد عليهم، هنايا كيكونوا 3 ولا 2 ولا مش هكا، غادي كيكونوا قراب، واحد كيكون بعيد عليهم شويه. اذا انا من غادي نجي نبدي غادي نمشي عند دوك اللي قراب بالجهه اللي كتجيهم على اليسار. اذا هذا لا بروميير شيفر، هذا اول رقم اللي غادي نكتبو. غادي نزيد موراه لا دوزيام شيفر، اذا الرقم الثاني غادي نكتبو موراه هذا، يعني غادي نشوف الكولور ديال هذا والرقم ديالو. هذا كيقول لك شحال ديال الاصفار غادي نزيد عليهم. مثلا ولا كان هذا الكولور عطالي، نشوفوا هذا الكولور شنو هو. اذا عندي هنايا برضو هذا سي دو جاي هنايا بني لو مارون. الوغ مارون عنده نيميرو 1 والاسود عنده 0. اذا غادي نجي هنا هذا برضو نديرو عندي هنايا هذا ولا كان 1، اذا ها هو 1.
هذا زيرو هو زيرو. هنا عندي روج. الوغ روج شنو هو؟ لو نمبر دو زيرو، غير الاعداد ديال الاصفار. غادي نمشيو نشوفو لو روج اللي هو الاحمر شحال عنده دو. الوغ ولا عنده هنايا دو، شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نزيد دو زيرو، اذا ان دو. اذا لا ريزيستونس شحال هي؟ غادي تكون هي 1000 اوم. اذا باقي لنا واحد الكولور في التالي كاع. هذا سي لا بريسيزيون، يعني هذا غير يعني الدقة. وإلا كان هادو كيكونوا فيهم كاع المقاومات كيكون فيهم زوج، وإلا كان واحد لوغ يعني واحد اللون ذهبي كيقول لك أن هاد المقاومة يعني عندها تقدر تكون زايدة ولا ناقصة بواحد 5%، يعني الدقة إما تكون هاد المقاومة زايدة بواحد 5% أو لا ناقصة بواحد 5%. وإلا كان اللون ديالو لارجون كتكون سواء هاد المقاومة كتكون محصورة ما بين يقدر تكون مقاومة ناقصة بواحد 10%، أو لا تقدر تكون زايدة بواحد 10%. إذا سواء تكون ناقصة أو لا زايدة بواحد 10%. ولا كان هاد الكولور اللي هنا لارجون، ولا كان لور كيكون سواء بلوس ولا موان 5%. اذا هذا حنا ما كيهمناش، هذا فقط لا بريسيزيون. انا ملي غادي نجي نحسب المقاومه كنستعمل فقط هاد ثلاثه ديال الالوان. اذا هنا عندي قلنا ناخدو باغ اكزومبل. اذا هاد المقاومه من غادي تكون بحال هكا انا ما غاديش نخدمها هكا، لان هذا ديما هذا ناخدو على اليسار وهاد لي كولور ناخدهم على اليمين. ما نخدمش به هكا، خصني نقلبها ناخدها هكا. اذا دائما هاد اللون اللي كيكون بعيد عليهم ناخدو على اليمين، ما ناخدوش على اليسار، ناخدو على اليمين باش تجي لي سهله. اذا هذا شنو هو؟ هذا عنده الرقم واحد اللي هو بني. اذا نفس الشيء اللي درنا قبيل. هذا شنو هو؟ اسود. اسود شحال عنده زيرو، اذا ها هو زيرو. هذا سي كوا؟ سي روج. روج شحال هو زوج. قلنا هذا لا بروميير شيفر، ها هو لا دوزيام شيفر، ها هو الرقم الاول، الرقم الثاني. وهذا اللي كيكون اللون الثالث كيكون عدد الاصفار. اذا عندي هنا زوج، غادي ندير هنا زوج ديال الاصفار. كان برتقالي 3 الاصفار، كان اصفر 4 الاصفار، وانا غادي. اذا هنا غادي تكون سي 1000 ohms. Code couleur de résistance. Pour trouver la résistance d'un conducteur ohmique, on peut utiliser les anneaux colorés qui se trouvent dessus. Chaque couleur correspondant à un chiffre. إذن chaque couleur عنده هنايا un chiffre ديالو. Alors, le premier anneau correspondant au premier chiffre de la résistance. إذا أول الكولور غادي يكون لي أول رقم اللي غادي تكون منه هاد لا ريزيستونس. لا دوزيام anneau correspondant au deuxième chiffre. إذا الحلقة الثانية الملونة غادي تكون لي الرقم الثاني، لا فالور ديال لا ريزيستونس. La troisième anneau correspondant au nombre de zéro. إذا اللون الثالث ما غاديش نكتب داك الرقم، وإلا كان 3 ولا 4 ما غاديش نكتب 4، غادي نكتب 4 ديال الأصفار. هذا كيكون لي العدد ديال الأصفار. Alors le nombre de zéro de la résistance. La quatrième anneau correspondant à la précision، يعني كيعطيك الدقة. on n'utilise pas، alors هذاك ما كنكتبوش. إذا ناخدو مثال. déterminer la valeur des résistances suivantes. إذا غادي ناخدو هذا، عندي هنايا لو فيغ اللي هو عنده الرقم 5. لو مارون شحال الرقم ديال لو مارون؟ عنده نيميرو 1. إذا غادي ندير هنايا 1 هو لا بروميير شيفر.
الرقم الأول، الرقم الثاني، وهذا عدد الأصفار. الوغ روج شحال فيه من صفر؟ غادي يكون جوج ديال الأصفار، إذا غادي تكون هنايا زوج وغادي ندير الوحدة. هذا ما كيهمنيش، هذا فقط لا بريسيزيون. نمشيو عند الثانية. الوغ عندي هنا مارون الرقم الأول، إذا دائما هذا علاش كنديروه، علاش ضروري خصني ندير انا هذا في لي كولور واخا انني ما كنكتبوش. هذا خصني نعرف واش نبدي منه ولا نبدي منه، واش نبدي نحسب نكتب هذا لا شيفر الاول ولا هذا. اذا دائما ناخذ هذا على اليمين، هذا الخط اللي هنا اللي كيكون بعيد على هاد لي كولور ناخذو على اليمين، وانا نبدي من هنا على اليسار. ضروري هذا يكون في المقاومه، وانا من نبدي غادي نبدي الجهه اخرى. اذا هذا نيميرو 1، هذا غادي يكون نيميرو 2. الوغ عنده زيرو بالنسبه لي نوار عنده زيرو، غادي نكتب زيرو، نكتبو كيما هو عندي 1 0 ها هو زيرو. هذا نوار هو عدد الأصفار، عدد الأصفار يعني زيرو صفر، زيرو صفر صافي ما نكتب حتى حاجة. إذا هذه غادي تكون 10 أوم. نمشيو عند الثانية. الوغ عندي هذه سي يعني لي بلو كتكون عنده 6، نوار عنده 0، لو مارون عنده 1، دونك 1 0 ماشي مانيش نكتب هنا 1، هذا عدد الأصفار، إذا عنده واحد هو 0. نمشيو عند التالية كاع. الوغ اورانج عنده 3، دونك هي 3 لا بروميير شيفر 3. لا دوزيام شيفر روج شنو هو 2، دونك غادي نكتب 2. هذا الثالث عدد الأصفار، إذا لو فيغ شحال فيه من صفر؟ فيه 1 2 3 4 5، دونك لو فيغ هو 5، هو كاين عندي هنا لو فيغ هو 5. اذا ما جيش نكتب هنا 5، نكتب هنا 5 0. الو 1 2 3 4 5 اللي هما غادي نهودهم هنا، غادي تعطي لي هنا في التالي ما ننساش الوحده اللي هي اوم. اذا حاولوا تخدموا هاد ليكزيرسيس اللي غادي يكون هنا، حاولوا تلقاو المقاومه ديال كل واحد من هادو، هذاك مقاومه ديال هادو. نتمنى ان شاء الله تكون فهمتوا هذا الدرس، الدرس اخر ان شاء الله.